صباح الخير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبافضل الاحوال. تعطلت عليكم بزاف نظرا للوعكه الصحية اللي جاتني. كاين شي واحد دابا يا ما فيهش النزله ديال البرد، خصوصا انه ما كاينش تساقط ديال الامطار، اذا كلشي مريض بالفيروس. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت partager معكم غير بسرعة الفطور كيف ما كتقولوا ليا. شوفوا اشنو خديتي اليوم من بعد ما كليت واحد التفاحة صغيره، ها هي الحريره بالخميره بلديه. اليوم درت هاد l'exception، يعني غناكل الحريره في الفطور. وعندكم هنا تميرات، هادو العجوه حامض بطبيعة الحال على قبل الحريره. ونتلاقاكم ان شاء الله في حلقات جايه. وبطبيعة الحال مصايبه واحد البراد ديال اتاي شوية هادي.